fonctionnel, l'évaluation des méthodologies qui ont été utilisées pour étudier le sommeil pendant le Ramadan, et la troisième, le lien du sommeil et la performance physique maximale. دونك العلماء عبد الحق اخي تسمعوا فيا وتشوفوا في السلايد ولا لا؟ اعطيني برك اوكي. الو وي امين رانا نسمعوك، رانا مكوبيين لي ميكرو باش وي اون فو فوا وي امين رانا نسمعوا. تشوفوا في السلايد، انا نشوفوا في السلايد و فو زونتوندر تري تري بيان. واضحين اوكي سي بيان تري بيان. Donc, entre le sommeil et le coma. Donc, العلماء باش يدرسوا le sleeping, le sommeil, راح من منطلق انهم فرقوا صح بين النوم وبين الكوما اللي هو حالة ما على باليش انايا الموت البيولوجي ولا علاش كيف يقولوا. الفرق بيناتهم الغيبوبة. فوالا. الفرق بيناتهم سي دو شوز. سي لا ريفرسيبيليتي ou les systèmes d'éveil intacts qui peuvent déclencher l'arrêt du sommeil. La réversibilité انك يعني الحاجه اللي تفرق بين انك تكون conscient et inconscient، والحاجه الثانيه المؤشرات اللي تخلي l'arrêt du sommeil توقف عن النوم. دونك السليب ستيجز في 24 ساعه واش نلقاو دي زابيتود اكتيف behaviorally active اللي هي المرحله تاع الاستيقاظ، والمرحله الثانيه behaviorally quiescent اللي هو لو سليبينغ اللي هو النوم. يعني عندنا مرحلتين. دونك لورغانيزم اوسيل، يعني اوسيل معناتها البالانس، يعني ينتقل entre les états comportementaux et ça en réponse avec des facteurs de stress physiologique ou des signaux biologiques. يعني كيفاه تفرق كاين تغيرات فيزيولوجيه وبيولوجيه تطرا على الانسان باش تدرس كيفيه النوم. Il peut être caractérisé par les oscillations يعني les balances spécifiques et le changement morphologique اللي هما كاين دو شوز باش تعرف بهم النوم اللي هو لي زوند سيريبرال كيفاه درسوا لو سوماي. العلماء كيفاه درسوا لي سيانتيفيك comment ils ont étudié le sommeil. Les ondes cérébrales اللي هما تغيرات في كيف نقولوا احنا النشاط الذهني، ولي موفمون اوكولير تاع العينين، الموجات ولا ما على باليش كيف ما، ولي موفمون اوكولير تاع العينين. فوالا دائما نصلحوا لي بالعربيه. دونك هذا لو سلايد لو بلوز امبورطون في كاع لا بريزونطاسيون. لازم نفهموا ديجا هذا لو سلايد باش نقدروا نمشيو في لا بريزونطاسيون. Ces changements permettent d'identifier les étapes du sommeil. هما عندك 4 stage، عندك 4 مراحل. عندك هذا ال4 مراحل فيهم تغيرين يطرأوا على الإنسان. ال REM اللي هو Rapid Eye Movement، التحرك السريع للعينين، ويكون في stage number 1 و stage number 2، ويكون عبارة عن نوم خفيف. فهمت ولا لا؟ يمثل 50% كما تشوف في السهم، يمثل 50% من النوم. والثاني اللي هو NREM No Rapid Eye Movement، يعني الحركة البطيئة للعينين واللي يكون فيها الانتري سلو ويف سليب ايتاب نيميرو 3 اي ايتاب نيميرو 4، واللي يمثل 20 الى 25. فهمتوا ولا لا؟ كما تشوفوا عندنا لا فلاشات هذه مقسمه، لو سوماي مقسم الى 3 مراحل. طبعا باش نزيد نفسر مليح لو سلايد، انتم تشوفوا تقول رابيد اي موفمنت ونون رابيد اي موفمنت. تقول النون رابيد اي موفمنت هو اللي يبدا في لو سوماي، رابيد اي موفمنت هو اللي يبدا في لو سوماي، والنون رابيد اي موفمنت هو اللي يكون اخر لو سوماي. وعلاه؟ باسكو انت كي تعود راح تنوم تقدر تتحكم في الحركات العينين تاعك، يعني تقدر توقف العينين تاعك، بصح انت في اخر النوم ما تقدرش تتحكم في الحركات العينين تاعك. فهمت ولا لا؟ ويكون تحرك، فهمت ولا لا، لا عشوائي، يعني انفولونتير. يعني النون رابيد اي موفمنت هو يكون في الاخير تاع النوم.
كيما نشوفوا 3 مراحل: sommeil léger 50%, sommeil paradoxal 20 à 25%, و sommeil profond 20 à 25%. اللي في الوسط لو sommeil paradoxal مسؤول على لا ميموار، يعني التخمين ولا ما على باليش الذاكره، et les fonctions psychologiques. La perte du sommeil, le REM, abaisse le seuil de douleur. كما تعرفوا le rapid eye movement اللي يكون في تقريبا في شوف هو مقسم لو سيكل، نعطيك من الوقت بالضبط باسكو انا كانت عندي تجربه العام اللي فات مع نادي جده، باسكو على بالكم هنا في الخليج كاين مشكل كبير تاع نوم، لانه ديجا كاينه لا شالور تاخر في النوم. حنا حاولنا ان نشوفوا طرق باش نشوفوا كيفيه النوم ولا كاليتي وسليب ديوريشن تاع اللاعبين. لو رابيد اي موفمنت كي ينقص، فهمت ولا لا؟ ينقص الاسترجاع، والاسترجاع كي نقولوا استرجاع معناتها الالتهابات اللي تصرى لو ستريس هذاك ولا الالتهابات اللي تصرى في لو كور هيومان ابري ان انترينمون، باسكو لو ار اي ام il contient des propriétés analgésiques، يعني مقاومه للالتهابات. ودائما جو مي لا ريفيرونس، تحب ترجع لا ريفيرونس تلقاها في ليتود بعد في نفس الدوكيومون. هيومن سليب نيد يقول لك لازم 8 ساعات سليب تايم بير نايت، يعني في الليله لازمك على الاقل 8 ساعات. 6.8 الى 7.4 ويك نايت دات دو سومي اكومولي، فهمت ولا لا؟ يعني في الويك اند. في لي بيي د غولف في ليتود بعد حاطين اون ريفيرونس في البيي د غولف يقول لك مسلم اتليت فور 4 جور دو سومي سون ريستريكسيون، عنده اون دات دو 4 اور، معناتها في 4 جور عنده 16 اور، 4 فوا 4 ملتيبليي بار 4 est égal 16 اور اون دات دو سومي، يعني ان ديفيسيت دو سومي عنده 16 ساعه في 4 ايام. effects of Ramadan on sleep and performance in athlete. شوفوا الاشياء اللي لاحظوها خلال هذه الدراسه، لقاو ان روتار دون لو طون دو سومي اون سيت سليبينغ، يعني كما تعرفوا كل انسان عنده اون اور بيولوجيك، هذيك لور بيولوجيك انت هي اللي تخليك وقتها تنوم وقتها تقوم، اسمها الاونست سليبينغ. هذه تتغير من كل من اتليت ولا من شخص الاخر، وهما لاحظوا انه كاين تاخر في وقت النوم. والحاجه الثانيه شافوا باللي كاينه اون ريدكسيون دو طون دو سومي سليبينغ ديوريشن، يعني الوقت الاجمالي للنوم لقاوه ابوبري ينقص. طبعا امين في هذا الجو امين عاود واحد 30 سكوند اون اريير باسكو on n'a pas entendu. On n'a pas entendu 30 secondes. Effects of Ramadan on sleep. Okay. Effects of Ramadan on sleep and performance in athletes. قلت لك هنا chaque être humain عنده une horloge biologique. هذه l'horloge biologique elle est responsable du temps du coucher. اسمها onset sleeping. وهذه اللي لازم المدربين ولا الاطقم الطبيه هي تحاول تشتغل مع اللاعبين فيها باش تضبطها. خليك من رمضان حتى خارج رمضان، فهمت ولا لا؟ هما لاحظوا باللي كاين ان روتار دون لو طون دو سومي، وكاين ان ريدكسيون دو طون دو سومي اون سيت سليبينغ اند سليبينغ ديوريشن. وكما قلت لكم في لي سلايد لي بروميي سلايد ما حطيتش باللي معظم لي زيتود هذم قاموا بهم مع غير الرياضيين، يعني دي زيتود قليله خلاص كانت مع الرياضيين باش نكونوا على بالنا. واش داروا العلماء؟ داروا ان كيسيونير سور لي ترافايور et des jeunes adolescents. Il y a une augmentation des personnes qui se sont endormies après 12 heures PM, يعني après minuit، فهمت ولا لا؟ لقاو ناس بزاف ترقد فوق الساعه 12 بالليل.
كيفاه قاسوها هذه؟ قاسوها باللابوليس، واحد لا تكنيك اسمها بوليسومنوغرافي. دوك نشوفوا صوره عليها هاد لا بوليسومنوغرافي. بارامتر دو سومي، وشافوا باللي لي بارامتر دو سومي اون شونجي. لقاو باللي افتر 422 دقيقه، وبيفور يعني قبل رمضان لقاو 422 دقيقه تقريبا 7 ساعات، و383 تقريبا 5 ساعات فاصل 5. فهمت ولا لا؟ يعني في رمضان 383 دقيقه في رمضان. من بين الاشياء اللي لاحظوها، وطبعا نرجعوا اللي قلت لكم الشيئين المهمين، لقاو باللي لاركتيكتور ا شونجي اللي هي الان ار اي ام سيكند ستيج. لقاوه بيفور لقاوه 50.2%، وبعد لقاوه 55%. يعني في زياده. فهمتوا ولا؟ يعني قبل رمضان لقاوه 50.2، وبعد رمضان لقاوه 55%. لقاو ان روتار دون اور في قلنا احنا في اللور دو الانست اللي هو اور لور بيولوجيك كوشي. يعطيك الصحه. اسوسيي، وهذا التاخر لقاوه اسوسيي the rise of core temperature اللي هو ارتفاع درجه الحراره الجسم. فهمت ولا لا؟ يعني كما تعرفوا في رمضان انت تحس بروحك قبل ما تفطر لا شالور تاعك تكون طالعه باسكو لو مونك دو. فهمت ولا لا؟ يخلي الحراره تطلع. لوغ دو روبا بلو تار تلقى ناس تفطر. فهمت؟ ديجا كاين ناس يفطروا، تعرفوا كل بلد وعنده الطقوس تاعو والوقت تاع الفطور. فهمت ولا لا؟ وتلقى ناس مثلا يعني تفرق صيام ومن بعد تخلي الاكل من بعد. يعني سا ديبون كيف ما. والحاجه الثالثه لي زاكتيفيتي سوسيال سبيريتوال، كاين اللي يصلي كاين كذا. فهمتوا ولا؟ كل واحد كيف ما. هذه سي لا تكنيك دو بوليسومنوغرافي. يحطوا دي زيليكترود ويشوفوا كيما قلنا احنا لي زوكسيلياسيون فهمتوا ولا؟ مورفولوجيك لي زوند سيريبرال، ويشوفوا ثاني لي زوند سيريبرال، والحاجه الثانيه لي زوند سيريبرال ولي موفمون اوكولار تاع العينين. هذه هي لا تكنيك. دونك كاينه اون اوت تكنيك اسمها لاكتيغرافي. لاكتيغرافي هذه beaucoup plus elle est basée sur le heart rate variability, la variabilité de la fréquence cardiaque اللي هي تاخذ بين ان باتمون وان باتمون. فهمتوا ولا لا؟ تفرق بين لو سيستيم سامباتيك و باراسامباتيك، ويقيسوا هذيك لا فاريابيليتي انتر دو ار، ويشوفوا لا ديفيرونس. فهمتوا ولا لا؟ هي اللي تخليهم يقيسوا لو سليبينغ النوم. لقاو باللي طون دو سومي ne change pas، يعني كاين اون كونتراديكسيون مع لا بروميير ايتود. ولقاو لو طون دو سومي بلو لونغ كو دابيتود. le temps total de sommeil plus long que d'habitude، يعني لقاوه زايد اكبر يعني من العاده. une autre étude au Maroc لقاو le temps de sommeil retardé de 3 heures، يعني لقاو تاخر في النوم 3 ساعات. day per سامحوني دقيقه جو كونسلت الورقه هذيك ça veut dire parce que c'est une abréviation day sleeping diminution. لقاو ما لقاوش اون ديفيرونس كبيره في لا ريدكسيون تاع لا دوغي دو سوماي. لقاو الا 30 دقيقه، ولا ريفيرونس هاي عندكم روكي كولابوراتور 6.5 اور في اخر رمضان. فهمت ولا لا؟ 5.5 ساعات، يعني في بدايه رمضان لقاو 6.5 سليب ديوريشن، لقاو 6.5 ساعات، وفي اخر رمضان لقاو 5.5 ساعه. لقاو ثاني في الاونست سليبينغ وقت النوم، وقت الذهاب الى النوم، لقاوها الي ديكلونشي باغ اون ديمينيسيون رابيد دو لا تمبيراتور سنترال. كما تعرفوا في لي ميزونفير وكذا حنا دائما اون دون دي كونساي او ستاف ميديكال باش يدوروا على لي شامبر تاع لي جوار ويهبطوا لا تمبيراتور انتر 19 اي 24 ماكسيموم 25. فهمتوا لا؟ باسكو هذيك لا ديميسيون تاع لا شالور تخلي اللاعب يرقد. هاد لا ديمينيسيون elle est liée au retard des consommations. زيدوا نرجعوا
la polysomnographie, la consommation de repas nocturnes, le retard dans l'entraînement، تأخر في التدريبات كما قال فيصل قبيل. كاينين تدريبات يكونوا يعني تقريبا يخليو 3 ساعات بعد الفطور باش يديروا التدريب، فهمت ولا لا؟ طبعا انت كي تدرب دونك يا لا سيركولاسيون سانغين، فهمت ولا لا؟ لي باتمون دو كور يطلعوا كذا باش يرجعوا لا نورمال، ويجيك النوم وتكون اون سكريسيون تاع الهرمون تاع الميلاتونين، فهمت ولا لا؟ دونك سا سرا تري ديفيسيل. وثاني elle est liée aussi aux compétitions nocturnes كما قال كمال. كاينين دي كومبيتيسيون بعد الفطور، فهمت ولا؟ كاين في البلدان ولا في دي شامبيونا يلعبوا بعد الفطور. دونك qui présenterait de même un effet thermogénique sur la température corporelle centrale. chez les كاين حاجه المهم شافوا زوج حوايج ما يتغيروش. شافوا عند لي زادوليسون ils n'ont constaté aucun changement, et pour les athlètes de puissance, de sport de puissance aussi, ils n'ont persuadé aucun changement. وهذه لا تكنيك تاع لاكتيغرافي. هذا سي ان سنسور تحطو كيما هنا ويعطيك لا فاريابيليتي كاردياك. في la fin, après les recommandations, je vais vous partager mon expérience avec un système. Je l'ai utilisé l'année passée, où je vais vous partager deux images. أنا درت le test علي أنا البارح على النوم ولا variabilité cardiaque. ثم كما تشوفوا عبد الحق يبانوا لي روج هذوك سولينيي، يبانوا ولا لا؟ يبانوا امين. يبانوا امين. اوكي شوفوا كما تشوفوا شوفوا روحوا numbers of players تلقاو لا ليني روج، لا دوزيام ليني روج فهمتوا ولا لا؟ تلقاو 10 باور اتليت اللي هي لا بروف انه ما شافوا حتى شونجمون، نو تشينج. لقاو دي اتليت داروا عليهم لو تيست، c'est des athlètes de puissance, power athletes. امين عندك ليتيود تاعها لقاو فيها 30 دقيقه شونجمون. وي امين can you repeat please? We didn't hear you for 1 minute. اوكي قلت لك هاد ليتيود لي كومباريزون في السيشن la durée du sommeil. كما تشوفوا روحوا number of players لتحت كاين 10 power athletes اللي هما 10 لاعبين حق دي سبور دو بويسانس. كما تشوفوا بجنبها باليسار no change، قدامها no change، والفوق عندك 54 football players. فهمتوا ولا لا؟ لقاو une différence plutôt 19 football players. هذه ليتود اللي داروها في الماروك. 19 football players لقاو no change اللي هي 8.6 ساعات و 8.6 ساعات يعني before and after. Donc measurement of sleep in athletes, les mesures, comment mesurer le sommeil عند les athlètes. عندك une méthode objective وعندك une méthode subjective. les méthodes objectives اللي ذكرناهم النوعين اللي ذكرناهم بوليسومنوغرافي والبي اس جي اكتيغرافي. ولا ميثود سوبجيكتيف عندك standardized sleep questionnaires، سي دي روبريك فهمتوا ولا لا؟ دي كيسيونير ومع اللاعبين فهمتوا ولا لا؟ tu prends des notes. مع هاد لي كيسيونير عندك البيتس سليب كواليتي اندكس، لاندكس دو بيتسبرغ، فيه 19 سؤال، و19 سؤال هذاك مقسم لسبع ست روبريك. عندك سليب ليتنسي، inspiration، سليب افيسينسي، وتجي معاها الداي تايم يعني لا ديوري دو سوماي، لا كاليتي دو سوماي فهمت ولا لا؟ النهوض اثناء النوم، كل شيء يعني خداوه كتبت 4 من تحت وهي 7 يعني 7 مراحل. هذا لو كيسيونير
فيها سكور between 0 and 21 يعني من 0 ل 21. كي تلقاه اقل من 5 poor sleep، كي تلقاه اكبر من 8 good sleep. عند المسلم athlètes ils ont constaté 50% des athlètes musulmans لقاوهم moins ou égal في اخر رمضان. وهذا لي دو تكنيك دونك vous pouvez consulter. من بعد je vais partager le slide ونعطي لعبد الحق وهو يبعث لكم وتشوفوا كل تكنيك واش تنص وكل شيء لي ريفيرونس قدامها. هذا لو كيسيونير كما تعرفوا اول بالك شخص كان قام بالدراسات في رمضان وهو لو ميدسان الجيريان زرقيني، فهمتوا ولا لا؟ سيتي اون بالك اون 2000 ولا شي با. هو اول واحد يعني الى كروزي في لو سوجي تاع رمضان، فهمتوا ولا لا؟ دونك vous avez beaucoup de méthodes subjectives. عندكم كيما قلنا احنا البيتسبرغ، عندك الليد سليب، عندك الريكوفري ستريتش. هذما vous pouvez rentrer وكروزي في الانترنت وتلقاو طابلو تاع لي كيسيونير تاع النوم. Conclusion. Donc pendant le Ramadan, لقينا duration du sommeil nocturne elle baisse. Le temps de sommeil ils ont constaté qu'il se retardait aux environs d'une heure et parfois aux environs de 3 heures. Une correction du déficit des connaissances. نسيت باش نقول لكم باللي لقاو ثاني كاينه اون ايتود ثاني ما جا مونسيوني مي تفكرتها عندي في الورقه هنا. لقاو عند مش عند دي زاتلات، لقاوها عند دي بيرسون نورمال. لقاو باللي من 9 للربعه كاين اون باس في لي فونكسيون كونيتيف، ولقاو اون اوغمونطاسيون دي فونكسيون كونيتيف بعد 23 heures. بعد 23 heures تطلع le fonctionnement cognitif il augmente, mais entre 9h et 14h il y a une baisse des fonctions cognitives. Donc nous avons les recommandations. La première, personnaliser l'horaire du sommeil de l'athlète en fonction du chronotype. Donc avec un questionnaire تمشي للاعب وتتكلم معاه. كاين دو تيب من اللاعبين، عندك لو تيب دو ماتان يقول لك انا والله نوض بكري، واحد يقول لك لا انا والله نحب ندير لا غراس ماتيني. Donc, le premier type du matin, يكون عنده le sommeil plus tôt, parce que ينوض بكري donc le sommeil يكون عنده الonset عنده يكون بكري. Le type du sommeil, type du soir, le sommeil عنده يكون plus tard, donc يكون عنده une compensation تاع النوم، donc يكون عنده تأخر bien sûr. هو كي يتأخر في النوم يكون عنده une compensation الصباح، واضحة هذه. Au moins 7 à 8 heures pendant 24 heures. يعني لازم على الأقل من 7 ل 8 ساعات في 24 ساعة. La deuxième recommandation, la période de sommeil nocturne sera retardée à heure d'entraînement على حساب التدريب تاعك وكذا. Le temps de prise de repas، الوقت تاع الفطور تاعك والوقت تاع ليش انايا التنقنيق كيما نقولوا احنا. عندك très important في لو سومي في لو سيكل عندك لا بروميير ايتاب تكون من دقيقه لسبع دقائق، لا دوزيام ايتاب تكون من 7 ل 25 دقيقه، ولا تروازيام ايتاب من 25 دقيقه، فهمت ولا لا؟ وتمشي. ولهذا يقول لك une sieste de 20 à 30 minutes améliore la vigilance. وعندك une sieste de 90 minutes rembourse les dettes de sommeil accumulées. يعني انت كي ما ترقدش في الليل، كي ترقد 90 دير une sieste، دير un naps. Le naps c'est la sieste. Dire un naps de 90 minutes et renverser la dette de sommeil accumulée. Éviter les exercices vigoureux et des mouvements coordonnés complexes après une heure de la sieste plus longue. معناتها انت كي دير une sieste نحكيو في رمضان ولا يعني في خارج رمضان. يقول لك اذا تحب une récupération قريت dernièrement، يقول لك اذا تحب une récupération des inflammations مثلا les changements de direction وكذا من هنا يصراو des inflammations de stress هذاك mécanique il induit des inflammations.
يقول لك après 30 minutes de sieste entre 30 et 40 minutes donc كما قلنا قبل يكون analgésique donc يكون les inflammations une sieste de 90 minutes واش يكون فيها une paralysie totale معناتها انت وصلت ال NREM يعني non rapid eye movement معناتها تصرى لك une paralysie تعود ما تقدرش تتحكم تعود انفولونتير في النوم انت كي تعود انفولونتير وتروح دير ان اكزرسيس فيغورو ولا دير دي اكزرسيس دو كورديناسيون كومبلكس فهمت ولا لا هذا يكون خطير على اللعاب ou peut-être il provoque des blessures ou des micro-traumatismes au sein des fibres musculaires. La troisième, réduire l'intensité des séances d'entraînement du matin, où il augmente la récupération, la réduction des entraînements du matin. La quatrième recommandation, dans des programmes, donner des programmes axés sur l'hygiène, يعني معناتها بالتنسيق مع الطاقم الطبي ومع المدرب فهمت ولا لا ديروا دي بروغرام فهمت ولا لا لي جوار لي entraîneurs chaque année et chaque saison en ce qui concerne le sommeil. Donc هذه النهايه تاع السلايد دونك je vais vous partager une petite expérience العام اللي فات في جده كما تعرفوا جده سي اون غراند فيل وفيها بوكو دو غران كلوب الاهلي الاتحاد جده يعني انديه كبيره العام اللي فات كنت نخدم في نادي جده كانوا يجيو لي تكنيسيان كيما الكاتابولت كيما الويمو كيما الستات سبورت ويجيو يحبوا يبيعوا لي برودوي تاعهم يديروا لك يجيو يديروا مثلا اون سيونس ولا دو سيونس غراتويتمون يعرفوا باللو برودوي تاعهم فهمت ولا لا ينيغوسي مع لي بريزيدون ولا مع لي ماناجور دي كونترا وكذا دونك انا جافي لا شانس دو ترافاي دو فوار هذا لو سيستيم اسمه فيرست بيت سيستم اند ميجرمنت اوف سليب كواليتي هذا الفيرست بيت يقيس لك لا شارج انترن انترنال لود لا شارج انترن اللي هي لا فريكونس كاردياك و تو سكي كونسيرن الحاجه الداخليه تاع لا شارج فهمت ولا لا لي شونجمون انترن الفيرست بيت هذا عنده الغوريثم تري افونسي على البولار انا بالنسبه لي على حسب واش شفتو الي تري افونسي سي ان سيستم بولوني جو كرو سي ان سيستم بولوني وعنده قلت لك دي الغوريثم تري افونسي اللي هاد لي الغوريثم واش فيهم دونك احنا جربناه قلت لكم عندنا مشكله حنايا تاع نوم مع اللاعبين هنا في البيت جول ما يرقدوش مليح يتاخروا لك في النوم صباح قبل الماتش وحنا شفنا قبل قلنا فوق 90 دقيقه في النهار معناتها تكون اون باراليزي وكذا ويكون تكون فيها اون لونشالونس وانت عندك ماتش حنا اون ايسيي دو فوار كيفاه نضبطوا النوم تاع اللاعبين جبنا هذا لو فيرست بيت وجربناه هو يجي ان انترن تنستاليه في نص الميزوفير في اللوتيل ويعطيك كل جوار عنده اون مونتر ولا اون سانتور هو كان فيه دي مونتر كاين الكوليكتيف لا فيرسيون كوليكتيف وكاين لا فيرسيون انديفيدوال هاد لا مونتر فهمت ولا لا تخدم باللا فاريابيليتي كاردياك هيرت ريت فاريابيليتي دونك هذا سي لو سيستيم فيرست بيت عندك لونتان عندك لي كومون ديراج لي سانتور وعندك لو لابتوب لونتان يعطيك فهمت ولا لا على 300 متر كيما ابري سي لو ميم سيستيم كيما البولار تيم 2 مي هذا الي تري افونسي دوك تشوفوا واش يعطيك في لي زالغوريثم تاعو يخدم مع اكبر الشركات فهمت جو في با دو لا بوبليسيتي مي فريمون عجبني انا لو سيستيم يخدم مع الغارمين بور موا سي لا ميور مارك بالك اقوى من البولار بالنسبه لي انا مي غاليه ما يقدروش مثلا ما يحبوش يتعاملوا معاها باسكو غاليه بزاف وعندكم سونتو ثاني كما تشوفوا سونتو لهنا لافون ديرنيير ثاني سونتو سي اون مارك تري افونسي en ce qui concerne la polarisation دونك واش يعطيك شوفوا واش يعطيك durant une journée عندك من 9 الصباح مثلا للسبعة الصباح مثلا من الفوق المهم تحط كيما نقولوا حنا عندك الاتليت قد عمره لا تاي لو بوا قد كل شيء فهمت ولا لا ريستينغ هيرت ريت عندك الماكسيمال هيرت ريت ويعطيك من تحت شوف يعطيك ستريس بالاحمر يعطيك الريكوفري بالاخضر
وعندك الفيجورس اند مودريت فيزيكال اكتيفيتي بالازرق، وعندك اون بلو كلير لايت فيزيكال اكتيفيتي، وعندك بالاحمر الهيرت ريت، وعندك كي نوض اللعاب ولا كي تروح لا فريكونس كاردياك بالاحمر ميسينغ هيرت ريت. كما تشوفوا هنا يعطيك وين القمر هذاك من تحت اليون، عندك 7 سوايع و30 دقيقه نوم، فهمتوا ولا سليبينغ اللي هي بالاخضر ريكوفري الاسترجاع، فهمتوا ولا لا؟ يعطيك ثاني ستريس اند ريكوفري من هنا، ويعطيك لو سليب من هنا، يعطيك كل شيء. دونك جو في فو بارطاجي بلو تار عبد الحق il va vous partager le slide و vous pouvez consulter légèrement. يعطيك الاندكس من 60 ل 100 مثلا بوين جود، من 30 ل 59 مودريت، من 0 ل 29 لو. لايف ستايل اسيسمنت هذه دوزيام اون اوتر جورني مي فيها لو ستريس بزاف. طونك يكون ستريس دونك لو سليبينغ يكون قليل. لا بروف يكون لو من 0 ل 29 بوينت، معناتها لو سليبينغ يعني النوم تاعو ما كانش مليح. يعطيك كل شيء، يعطيك الفيزيكال اكتيفيتي، يعطيك الانرجي اكسبانديتور يعني لا ديبونس انرجيتيك، كل شيء. شكرا وبارك الله فيكم. هذه هي عبد الحق. سي فوز افي دي كيسيون دونك نيزيتي با. تحب عبد الحق جو فو بارطاج ليكسبيريونس تاعي اللي درتها البارح على النوم نبارطاجي لكم. امين جو بونس مازالو 5 مينوت برك، جو دوا بروندر لا بارول. اوكي خلاص. اي اوكي برك فوالا. اوكي بون ميرسي امين يعطيك الصحه. سي فريمون تري امبورطون. on a beaucoup appris. Donc c'est des trucs vraiment pointus اللي ممكن احنا ما enfin plus ou moins في الجزائر on n'est pas axé sur ça, mais enfin c'est des trucs très importants de la performance. Donc جماعه allez-y عنده des questions là parce qu'on va conclure parce qu'on peut pas ma présentation خليها la semaine prochaine, impossible. Déjà on a pris presque 2 heures, donc c'est trop. Vraiment, c'est trop pour la concentration. Donc, je vais la laisser pour le jeudi prochain, Inch'Allah. Donc, vas-y, s'il y a des questions, Jma'a. Il n'y a pas de questions. Jma'a, il n'y a pas de... اللي عنده la question يفتح الميكرو يا جماعة. Il n'y a pas de questions. Ok, enfin, Amine, Faisal. Oui, vas-y. كاين واحد بالك. Oui, vas-y Khalifa. حبيت نسقسي برك العلاقة ما بين درجة الحرارة والنوم. درجة الحرارة والنوم يعني الجو نقولوا. الجو ايه معروف. نجاوبوا برك هذه لا كيسيون. Vas-y. Donc c'est très simple. L'augmentation de la température, فهمت ولا لا؟ elle retarde le sommeil, le onset sleeping، فهمت ولا لا؟ واضحة هذه. يعني كل ما كان درجة الحرارة تاعك، أنت جرب خلي لا شامبر تاعك فوق 26 درجة، ما تقدرش يكون النوم تاعك متاخر، فهمت ولا لا؟ هبط لا تمبيراتور تحت 24 درجه، فهمت ولا لا؟ l'hormone de la mélatonine elle se sécrète automatiquement، فهمت ولا لا؟ هاد l'hormone elle ne se sécrète pas في la chaleur، يعني بيوشيميكمون كي تعود سخانه l'hormone de la mélatonine اللي تخليك تنام، فهمت ولا لا؟ ما يفرزهاش الجسم في درجه حراره الله اعلم اكبر من 27 والله اعلم. Amin, merci beaucoup خويا. سامحوا لي برك je vais prendre la parole parce qu'il y a seulement 2 minutes و تكوب parce qu'il y a 40 minutes. Bon جماعه نكتفيو هنا بالحد هذا. لا بريزونطاسيون تاعي نخليها لو جودي بروشان تاعي وتاع ابراهيم ويا دوطر بريزونطاسيون اللي وصلوا ان شاء الله. On va essayer d'être plus, c'est-à-dire plus pointu, des présentations de 10 minutes. Donc premièrement, je vais demander à Amin, Brahim ou Faisal. On va essayer c'est-à-dire
دوروجي لا بريزونطاسيون دون ان فيشي وورد اوكي وبعتوها لي باش انا نخدم جو في انتيغري كامل لي بريزونطاسيون دون ان فيشي بي دي اف في لافان نبعثو كامل الجروب اوكي هادي سي نوتي دونك بور دومان رونديفو دومان على 14h رونديفو افيك كريم الشماري سوي نومبرو سيل فو بلي ما نتحشموناش تعيش والله لا ماذا بيا وما نكونوا سي اونتو لو كان يبقى ان اكسبير اللي كيكونساكر 1 اور دو طون معاك ومن بعد يجي تلقى 10 من الناس والله غير عيب. نتمنى ان شاء الله نكونوا في الموعد وخبروا الجماعه اصحابنا وكذا. انا راني نبعث لكم لو لين دوك نبعثوا في الجروب ونبعثوا لكم نسي نبعثوا في الجروب ونبارطاجي مام في الجروب هذاك في فيسبوك باش كونسوا نمبرو ان شاء الله. اوكي يا جماعه يعطيكم الصحه وغدوه ان شاء الله على الزوج نتلاقاو و ابري اون فا ديسيدي كو لا بروشين ريونيون نورمالمون نديروها الخميس الجاي لا ميم ان شاء الله. هكذا ميرسي بوكو يعطيكم الصحه وصحه صحوركم. يعطيكم الصحه. صحة صحوركم. السلام عليكم مع السلامه. ديما ان شاء الله جماعه ديما ان شاء الله. السلام عليكم. السلام السلام عليكم. ديما ان شاء الله. ميرسي. سلام